مزيانه. اليوم تلاقينا ان شاء الله في واحد التقديم اللي هو جديد. غادي نقدموا ان شاء الله واحد الحويجات اللي ضروري كيكونوا عندنا في المطبخ، هما ساهلين وخفاف، ولكن كاين البعض ما كيعرفش الطريقه الحقيقيه باش كينجحوا. يلا هو معايا وغادي نشوفوا طريقه التحضير. بركه الله. عندنا الفلفله غادي نرقدوها، وعندنا الحامض حتى هو غادي نرقدوه، وعندنا التفاح باش نصاوبوا خل التفاح. فان شاء الله غادي نبداو بالفلفله. الطريقه ديالها كيفاش نرقدوها: غناخذوا فلفله تكون طريه بحال هكا، بحال دابا هذه طويله، غادي نقسموها. يمكننا نقطعوها طريفات، يمكننا نخليوها صحيحه، ماشي مشكل. نحيدوا لها شي واخا تنخليو لها الزريعه، راه ماشي مشكل، حيت يمكننا نرقدوها بجميع الطرق. غير مثلا الا بغيناها توجد لنا دغيا كنقطعوها بحال هكا باش دغيا كتوجد لنا في يومين كتكون واجده صافي ناكلوها. هاد الفلفله مرقده حنا كنحبوها بزاف، كنستعملوها، كنديروها تقريبا في وقت فلفله، ملي كتكون الفلفله كاينه كنعملوها. كتحط هكا بحال الشليضات وبلا شليضه، يعني يمكن لك تحطها بوحدها هكا، تحط غطير تاكلو. كنا نعملوها صحيحه ماشي مشكل. انا قلت لك حنا حبينا توجد لنا يعني دغيا، جينا قطعناها دغيا كترقد. الطريقه هذه دغيا كتوجد حتى في الماكله، كتجي ساهله. ملي كتجبدها هكا طريفات كتجي ساهله حتى في الماكله. الان حنا غادي، هذا هي القرعه اللي غادي نديرو فيها فلفله. نبداو هادشي اللي قطعناه نطلقوه في القريعه. تبارك الله هاد اللوينات كي دايره. هذه فلفله غزاله، شريتها من عند واحد السيده، جابتها من الارض ديالها، ما فيها لا دواء ما فيها حتى حاجه. نبقاو نزيدو حتى نعمروا القريعه ديالنا. هاد ترقد فلفله ساهل، مفيش شي صعوبه، كتجي رائعه الصراحه. نحاولوا نعمروا القريعه ديالنا مزيان. نزيدو شي وحيده. صافي هاد وحيده هي القرعه عمرات. دابا غادي نديرو الملحه، نديرو تقريبا هاد المعلقه د الملحه، حيت حنا بغيناها توجد لنا دغيا. داكشي علاش غادي نديرو هاد المعلقه كبيره د الملحه. غادي نديرو الخل، واحد 2 معالق الخل كافيين. واللي كيبغي هذاك المذاق د الخل ممكن يزيد الملحه. صافي وغادي نديرو الماء. صلاة على النبي. غادي نغطيو القريعه ديالنا صافي، نحطوها في الكوزينه، ماشي ضروري في شي في الكوزينه. مع دابا الحال برد شويش صافي، وغادي نستعملوها يومين بالكثير ان شاء الله. غادي تكون وجدات وغادي نستعملوها. ها هي القريعه ديالنا.
دابا غادي ندوزو نشتغلوا على التفاح. غادي نمروا نوجدوا خل التفاح. الطريقه هي هذه. غادي نجيبوا التفاح ديالنا ويكون التفاح قديم شويه. انا هذا شريته وراه خليته تقريبا هذه شي 2 سيمانات، هو عندي غير باش يقدام ما يبقاش جديد. غندير هكا وغادي نقطعوه بهذه الطريقه. نقطعوه نيشان، نقطعوه صغير باش القرعه تعمر لنا مزيان، ما يبقى لناش داك الفراغ بين قطع التفاح. ممكن نديروه حتى بهادو ماشي مشكل، ممكن نخليوه بهادو ونصوبوه ماشي مشكل. جميع انواع التفاح كتصلح للخل، نستخرجوا منها الخل. كما كتعرفوا بان الخل هذا الطبيعي اللي كتصوبوا كيصلح بزاف ديال الحوايج، كيعالج بزاف الامور. انا ما عنديش واحد التخصص كبير باش نهضر على داكشي اللي كنسمع، مي راه كاينين الوسائل اللي هي متخصصه، لكن هاد الخل الطبيعي راه شي حاجه مهمه تكون في الدار. التفاح انا قطعته وحاولت ندخلوه مزيان في القرعه باش يجي مضغوط. صافي هذا هو اللي كاين، ما كنديروا له حتى شي حاجه. هذه هي الطريقه. كنغطيوه غير بواحد الطيف ديال الثوب هكا يكون ديال الخيط صافي، وكنديروا له بحال هكا، كنشدوه صافي وغنديروه في شي مكان اللي ما يكونش فيه الضوء. غادي نخليوه 40 يوم ان شاء الله، وعاد غادي نجبدوه وغادي نعصروه. صافي ان شاء الله. انا ملي غادي يوجد راه غادي نوريه لكم، انما دابا صافي تقضى لي ديال العام اللي فات ما بقاليش، وهذا الشيء اللي كاين. هذا ان شاء الله فاش يوجد راني غادي نوريه لكم. نبداو ان شاء الله بالترقاد ديال الحامض. نتوكلوا على الله. هذه الطريقه ديالي اللي كنستعمل، هي طريقه ناجحه 100%. كتجيبوا الحامض تغسلوه مزيان وكتمسحوه بحال الشكل ديال الفلفله، حتى هي غسلناها مزيان. التفاح حتى هو كيتغسل كيتمسح، والحامض حتى هو نفس الشيء. نجيبوه نغسلوه مزيان، لا فيه شي تراب شي حاجه ونمسحوه، ما يبقى فيه لا ماء لا حتى شي حاجه. كنحلوه بالطريقه اللي درت دابا. نجيبو الملحه، ها نتوما شوف شحال د الملحه من هاد الجهه ومن هاد الجهه. نجيبو الملحه عاوتاني من هنا، كنعمرو بالملحه صافي. كنشدو الحامضه هكا صافي وغنديروها في القرعه. نحيد هذا. صراحه ما بقات لي قرعه الدجاج صغيره، ما بغيتش نديرها، بغيت ندير في هذه. نحاول معاها. غنديروا هاد الصغارين. نحيد هذه. هانتوما كما كتشوفوا، المهم ضروري يتغسل ويتمسح، ما يدارش بالماء ديالو. اياكم ديروه بالماء ديال الغسيل باش غسلتوه، اما خليوه حتى ينشف على خاطرو ولا غادي تمسحوه.
بشي ملدير يكون نقي. ها نتوما الملحه غير ديروا له الملحه، حيت راه غادي تلقى هاد الملحه، ما تخافوش منه، ديروه بهذه الطريقه هذه. انا قلت لكم هذه طريقه ناجحه 100%. كنقاد هذا الحامض وكنحاول باش نضغط عليه باش نعمروا القريعه ما امكن. شوفوا هذه لا بقينا فيه نزيدوها. هيا غنديروا لها نفس الشيء الملحه. حيدوا هذه الملحه هذه ما نخليوهاش تضيع. هانتوما كما كتشوفوا دابا غادي نحاولوا مع هذه. كنظن ما غاديش تدخل، غنشوفوا. كنقسموها على جوج من الاحسن الطريقه هذه. صافي احنا دابا خدينا الحامض ديالنا كامل. شي حاجه نديروها هنا صافي. وعادي غنشدو القريعه ديالنا وغادي نخليوه حتى يوجد. المرقد ها هو عندي ديال العام اللي فات، بغيت نوريه لكم وتشوفوه كيفاش كيجي. انا غادا خدمته بنفس الطريقه باش وريت لكم هذاك. ها هو شتيوه ما فيه لا ما فيه حتى شي حاجه. شو تبارك الله كيفاش كيجي. ها انتم وهذا هو الحامض مرقد الاصيلي، هو هذا ما كنديروا فيه لا ما. والريحه ديالو تبارك الله. شوفوا كي كتجي هذيك ديك المريقه كيفاش معسله. يمكن لك ديرها في شليضه، ديرها في بزاف ديال الحويجات. وهذا اللي صوبت معكم اليوم هو نفس الطريقه باش خدمت هذا ديال العام اللي فات. تبارك الله كيبقى حتى كيتسالى على خاطرو ما كتوقع له حتى حاجه. هذا ها هو دابا شفتوا الطريقه ديالو. بالنسبه للفلفله دابا ان شاء الله نقدمها معكم مع شي طبق، نحط لكم شي رطير تشوفوه، وخلص التفاح كذلك ان شاء الله حتى يوجد وغادي نقدموه. هانتوما تبارك الله الحامضه كيفاش كتجي من الداخل. هانتوما شتيو تبارك الله كيفاش كيجي. وهذيك مريقه هاد الميها ديالو كتجي معسله. شوف والريحه ما شاء الله، ما غاديش نقول لكم على الريحه كيفاش. نتمنى نكون فتكم في هاد الاطباق اللي قدمت لكم اليوم. فلفله مرقده، الحامض مرقد، والتفاح حتى هو رقدناه. نتمنى يكونوا نالوا اعجابكم هاد الاطباق. وما تنساوش دائما الاشتراك في القناه والتعاليق الزوينه ديالكم والاعجاب. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم، وحنا ان شاء الله كلنا بالف خير وصحه وسلامه، والى الملتقى باذن الله. دمتم في رعايه الله.